سمي تسامى سما في سماء كأن سماه بأسمائه علي تعالى وفوق العلا ينادى عليه. ننتقل مباشرة إلى المداخلة الأخيرة وختامه مسك مع الدكتور يوسف العلوي الذي سيحدثنا عن أفق فقه منهاج الإصلاح من خلال السيرة النبوية. والدكتور يوسف العلوي باحث بمؤسسة مبدع، دكتوراه في التاريخ، باحث في السيرة النبوية، مؤسس ومدير مجموعة مدارس المستقبل، أستاذ فقه السيرة بمعهد الإمام نافع بطنجة، أستاذ تاريخ وفقه السيرة بمعهد أبي بكر الصديق للتعليم النهائي العتيق، أستاذ التاريخ والحضارة الإسلامية متعاقد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بظهر المراز فاس، له أعمال منشورة فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى خيرهم وأجلهم سيدنا محمد المختار المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم افتح لنا أبواب الرحمة وأنطقنا بالحكمة واجعلنا من الراشدين فضلا منك ونعمة. همس في أذني أخي المقرر فقال: أحسن لك أن تخطب فينا خطبة الجمعة ونقوم للصلاة، خير لك من أن تتكلم في هذا الجمع الفاضل من العلماء. ولقد صدق، غير أني لست أهلا حتى للخطابة. أنطلق في هذا الموضوع من عدة مقدمات. أولها إن الله تعالى خلق الخلق في أحسن تقويم، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، وخلق ابن آدم صالحا مصلحا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم. إن مهمة الرسل والأنبياء هي إرجاع الناس إلى أصل الفطرة بعد أن اجتالتهم الشياطين. وانظر إلى قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. إن الرسل السابقين ركزوا في منهجهم الإصلاحي على أظهر ضروب الفساد في أقوامهم، كالفساد العقدي أو الأخلاقي أو الاقتصادي أو السياسي. لكن الحبيب عليه الصلاة والسلام محمد بن عبد الله حمله الله تعالى أمانة الإصلاح الشامل الكامل، إصلاح الفرد والمجتمع، إصلاح العقيدة والعبادة والأخلاق والسياسة وغيرها. إنه بعث صلى الله عليه وسلم لصناعة القدوة وإبراز النموذج وفي جيل واحد. إن منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الإصلاح منهج رباني معصوم، منطلقه من الوحي سائر على هدي الوحي. إنه منهج شامل واقعي وواضح. إن صراط الله تعالى المستقيم له وجه عملي هو الوحي، له وجه علمي هو الوحي، ووجه عملي تطبيقي هو سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن هنا خطورة وأهمية دراسة السيرة. إن الأمة لن ينصلح حالها إلا إذا اتخذت منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيلة إلى ذلك. لذلك وجب على العلماء والدعاة ورواد الإصلاح بذل الجهد لاستنباط منهجه القويم وبيان محجته البيضاء. إن استنساخ حوادث السيرة المرتبطة بزمان معين ومكان معين وإنسان معين ومحاولة إسقاط هذه الأحداث على واقع المسلمين اليوم لرسم خطط الإصلاح لا يصح، بل المدار على استنباط المنهاج النبوي في الإصلاح والاجتهاد في تنزيل مضامينه على الواقع المتجدد زمانا ومكانا وإنسانا. وهذه محاولة متواضعة للمساهمة في هذا الموضوع الشاسع، هي أقرب إلى زفرة مفقود منها إلى بحث أكاديمي. وإنما أعتبر نفسي محبا للسيرة حبنا فيها أستاذنا سيد المفضل فلواتي. أغتنم هذه الفرصة للترحم عليه، فرحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. ثانيا، نظرات في أفق فقه صحيح للمنهاج الإصلاح من خلال السيرة النبوية. لبناء فقه صحيح للمنهاج النبوي في الإصلاح لا بد من الحسم في أمر المصادر لضبط حوادث السيرة. حتى هذه النقطة أستاذي الفاضل سيد الطيب ما يظهر أن ما زال فيها قصورا. لا نجد إلى الآن سيرة صحيحة شاملة يطمئن إليها كما يطمئن إلى مصنفات السنة المعتبرة. لا بد من الحسم في أمر المصادر لضبط حوادث السيرة
إن استنباط منهاج صحيح من خلال السيرة لا يتم إلا انطلاقا من نصوص صحت روايتها لحوادث صح وقوعها، وإلا فما بني على باطل فهو باطل، وما استنبط من حدث واه فهو أوهى منه. وما لم يتم الاعتماد على القرآن الكريم مصدرا أساسا للسيرة، ثم كتب السنة المعتبرة، ثم كتب السير والمغازي والشمائل وغيرها، ثم كتب التاريخ والآداب وغيرها، وبذل الجهد الجماعي في التحقيق والتدقيق، سيبقى أي استنباط للمنهاج غير مطمئن إليه. ثانيا، هذا من جهة. ومن جهة أخرى، إن صحة النصوص، صحة الحوادث والنصوص، لا يعني ترتيب وشمولية هذه النصوص لا بد منها، وهو أمر في غاية الخطورة. إن استنباط الهدي النبوي في الإصلاح يستحيل ما لم يبنى على استيعاب شامل لكل أعماله صلى الله عليه وسلم وأقواله وتقريراته وأحواله ما أمكن ذلك، مرتبة على خط زمني واضح هو حياته صلى الله عليه وسلم من الميلاد إلى الرفيق الأعلى. إن كل قول منه عليه الصلاة والسلام أو فعل أو تقرير أو حال يضع لبنة في إقامته للدين وملمحا في رسمه للمنهاج. لذلك فإن أي نقص في استيعاب هذا الأمر سيؤدي حتما إلى خلل في فقه هذا المنهاج. وكم من الكوارث تحصل حين تبنى الفهوم والمناهج على حوادث جزئية انتزعت من سياقها ولم تفقه ضمن السياق الكلي ولا التدرج المرحلي لخط السير المنهاجي النبوي. لذلك فإن الحل يكمن في إخراج سيرة صحيحة شاملة يستطيع العلماء والمصلحون أن يطمئنوا إليها لاستنباط الهدى المنهاجي منها. ثانيا، منهاج أو نظرات في منهاج مدارسة السيرة العطرة، وأذكر منها ثلاثة فقط لضيق الوقت. ألف، دراسة لغة السيرة النبوية، ودراسة مراحل السيرة النبوية، ودراسة موضوعية للسيرة النبوية. أولا، دراسة لغة السيرة. السيرة النبوية هي التنزيل العملي للقرآن الكريم، فهي فهم رسول الله صلى الله عليه وسلم للقرآن وإحلال مقتضيات هذا الفهم في الأنفس والواقع. وقد دونت أقوال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفعاله وأحواله باللغة التي كان يفهمها جيل النموذج ويتداولها. لذلك فإن بداية الطريق لفهم نصوص السيرة هو فهم اللغة التي دونت بها كما كان يفهمها أهلها، لأن المصطلحات والألفاظ حملت معاني ودلالات جديدة عبر العصور حتى ابتعدت كثيرا في بعض الأحيان عن معناها الأصلي. وأحسب أن الحل يكمن في الدراسة المصطلحية التي دعا ويدعو إليها أستاذنا الدكتور شاهد البوشيخي حفظه الله تعالى. ومثال ذلك في قصة طلب النصرة مثلا في رحلة الطائف، وفي عرض رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه على القبائل، حيث يصورها بعض الدارسين تصويرا يقربها من مفهوم طلب اللجوء السياسي كما هو متعارف عليه دوليا اليوم، ويذهلون عن مفهوم النصرة في ذلك الزمان ومقتضياتها وشروطها. فأما شروطها فأبرزتها بيعة العقبة الثانية، وأما مقتضياتها فهي ما خلده سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه سيد الأنصار في غزوة بدر عندما قال: يا رسول الله، لقد آمنا بك وصدقناك وشهدنا أن ما جئت به هو الحق، وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة، فامض بنا لما أمرك الله، فوالله لو خضت بنا هذا البحر لخضناه معك، ما تخلف منا رجل واحد، وإنا لصدق في الحرب صبر عند اللقاء، ولعل الله تعالى أن يريك منا ما تقر به عينك. وفي رواية: وسالم من شئت، وحارب من شئت، وواصل من شئت، وقطع من شئت، وخذ من أموالنا ما شئت، ودع منها ما شئت، وما أخذت منها فهو أحب إلى أنفسنا مما تركت. باء، دراسة مراحل السيرة النبوية المطهرة. إن المنهاج النبوي في الإصلاح بناء متكامل وضع لبنة ومرحلة تتلوها مرحلة، لكل مرحلة زمنها ووسائلها وأهدافها وعلاقاتها حتى اكتمل البناء واتضحت الصورة. ولا بد لفهم حدث من حوادث السيرة أو دراسة نص من نصوصها من وضعه ضمن سياقه التاريخي ومرحلته من السيرة. إن محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم الذي كان يمر بآل ياسر وهم يعذبون في الله فيقول: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة، هو محمد صلى الله عليه وسلم الذي لم يجد بدا من نصرة خزاعة التي دخلت في عهده يوم الحديبية فغدرتها قريش، فجهز النبي عليه الصلاة والسلام جيش الفتح
لكن تلك مرحلة وهذه مرحلة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم الرحمة المهداة هو نفسه الذي قال لأبي عزة الجمحي يوم أحد: والله لا تمسح شاربيك بمكة تقول خدعت محمدا مرتين. هو نفسه محمد الذي قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. ولكن هذا موقف وذاك موقف. ثالثا، دراسة موضوعية للسيرة النبوية. تقتضي هذه الدراسة تتبع خط سير النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يبني القدوة في موضوع معين ضمن نسق شامل ليتبين كيف وضعت أسس هذا الموضوع وكيف سار فيه خطوة خطوة إلى أن اكتملت صورته في شكله النهائي. فموضوع التربية وموضوع المال وموضوع الجهاد وغيرها من المواضيع لها منطلقات وأسس علمية في السيرة ولها مراحل في التنزيل. ودراسة هذه المواضيع مفيدة في إكمال الصورة العامة للمنهاج وبيان خصائصه. وانظروا إلى أمر المال مثلا، كيف حسمت تصوراته. خلاص أذكر بعض العناوين إن شاء الله. ذكرت فقط مقترحا لتصميم منهاجي للإصلاح رسول الله صلى الله عليه وسلم، أذكرها عناوين فقط: منهج الاصطفاء والإعداد من خلال السيرة النبوية، هذا من الميلاد إلى البعثة. ومنهج تكوين نواة الجسد المسلم أو بناء الفرد المسلم، هي مرحلة سنوات 3 أو ما يسمى بالدعوة الخاصة أو الدعوة السرية. ثالثا، منهج بناء الجماعة المسلمة من الصدع بالدعوة إلى عام الحزن. رابعا، منهج رص الصف المسلم من الهجرة إلى بدر ببناء الأساس الإيماني والأساس الاجتماعي والأساس السياسي والأساس الاقتصادي. خامسا، منهج تثبيت الصف المسلم وتمحيصه ما بين بدر والخندق. سادسا، منهج نشر الإسلام في الأقربين في الجزيرة العربية من الخندق إلى الفتح. وسابعا، منهج نشر الإسلام خارج الجزيرة العربية من الفتح حتى الرفيق الأعلى. هذه بعض الملامح من فقه المنهاج النبوي. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرزقنا حسن الفهم وإخلاص النية وصواب العمل. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. سمي تسامى سما في سماء كأن سماه بأسمائه. علي تعالى وفوق العلا ينادى عليه بعليائه. سري سرى النور لما سرى تسرى السرور بإسرائه. تناءى عن الشر لما نأى ففاض الضياء بأنوائه. تنبى بأنباء ما قد نبى